بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا.
اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد
وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد
محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد
محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد
وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد
محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد
وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا.